السلام عليكم المشاهدين الكرام، تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير، وتكونوا في صحة جيدة يا ربي الحبيب. واليوم رانا غنخلط معاكم سلو، شي كيقول سلو شي كيقول السفوف. دابا غادي نحمر الكاوكاو البلدي. عندي غير نص كيلو ديال البلدي، كندهنو بالزيت مزيان. وعندي نص كيلو ديال اللوز. دابا انا دخلته الفرن، ولكن ما تغفلوش عليه راه داغي كيتحرق. ودابا انا وليت الكاوكاو الرومي، كيف كاوكاو البلدي كيف الرومي، كنلبسو كامل بالزيت وكندخلو الفران كنحمرو غير شوية كيولي اللون ديالو مذهب. ودابا هذا اللوز ثاني نص كيلو، فزكت المنديل وبقيت كنمسحو مزيان مزيان مزيان، كنمسحوه من الغبرة مزيان مزيان. ولكن انا ما خرجش فيا اللوز مزيان، الله يهدي ما خلق، هذا الشيء اللي غنقولو خرج كامل مهرس. ودابا حنا لقيتو في الهاشوار، غادي نهاشوروه. والله الا ما تضحكوش عليا صافي، الهاشوار خصك تهاشورو. دابا بعد ما نشفتو مزيان، دابا غادي نحمرو عاوتاني هو، يا نحمرو وكندهنو بالزيت، غندخلو الفران عاود كندهنو بالزيت مزيان، كنبسبسوه بالزيت مزيان وندخلوه للفرن عاود كنحمروه، ما يتحمرش بزاف، ما تغفلوش عليه، ما تغفلوش عليه حتى يتحرق. شكرا للمشاهدة وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينة يا اغلى ويا احلى متابعين. واشكم مبروكه، تصوموا بالصحة والهنا وباش ما كتمناو يا ربي الحبيب. دابا عندي اللوز لقيتو في الماء طايب باش نقشرو باش نزين به، وهذاك الجنجلان عاود حمرته غير في المقله ديال اللي كنطبخو فيها. وشوية الكاوكاو قسمناه، الاخر لقيناه في الهاشوار غير هرسناه، والاخر طحنته في الماكينة الاخرى. دابا هذيك المسكه الحرة وشوية سنيده، شي معلقه ديال السنيده، خلط دقيتوها بالمهرز. ودابا راه والدي كيطحن، رانا ما عرفتش هاد المويكله نكذب عليكم، ولكن اش غنقول لكم، والله الا غزاله تبارك الله ما شاء الله. عندها النويوره عندها الشغل د النويوره منورة لي داري. والله الا غزاله صدقات زعما والله. دابا راه كيحله، يا راه ساهله، خصك عاد تعلم لها وصافي. ها هي تبارك الله ما شاء الله عندها الصوت، والله الا عندها الصوت. دابا غنطحنو سنيده. دابا لقينا السكر كلاصي، طحنو مزيان مزيان. واش غنقول لكم، لقيت 3 المعالق د القرفه، 3 المعالق، ولكن كحسب لي كنصور، ولكن ما صورت تمشي باش تتفرجوا في الفيديو كامل. اللي غيتفرج في الفيديو كامل راه القرفه ما جاتنيش، تحدثت لي. دابا كنقلي ديك اللوز، لقيتو في الزيت بارد، لقيتو في الزيت بارد باش ما يتخطفش. دابا رانا جبدتو، وديك الزيت عاود ما غادي نضيعوهش، غنخلطو به الصفوف، غنزيدوه مع الزيت البلدية. ايوا هانتوما معنا ان شاء الله يا ربي الحبيب. ودابا غندوب الزبدة عاود، الزبدة ديال قنيطره رابعه ديال الزبدة. شجعوني بالتعاليق ديالكم الزوينة، مرحبا بكم والف مرحبا. عاد لوميه فاطمة بين الجبل والمدينة، نوروني في هالقناه، الله ينور مقامكم، الله يحفظكم، الله ينجيكم من شر الخلق في هاد العواشر. دابا راه غنخلطو، عندي 3 كيلو الطحين، ولكن هذا الصفوف راه ماشي ديالي باش نكون واضحة معاكم، راه ضختي. قعدت 3 كيلو الطحين ورابعه ديال النافع، وعندنا رابعه حبه حلاوة، وعندنا نص كيلو ديال الا طحناه مزيان مزيان، ترديناه بحال الطحين ديال الفرص. وعندنا الجنجلان غير لقيناه غير في الهاشوار، غير الاخر ما علكناهش مزيان. وعندنا ديك المسيكه الحرة مع سنيده، مع معلقه ديال سنيده. والله يجعلني نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. ودابا غادي نقيو السكر، ما غربلناهش والله الا نسينا، ولكن راه مطحون على يده. سنيده راه، والقرفه قيس 3 المعالق ديال القرفه راها تحدفت ليا خوتي الحبايب والله العظيم. دابا ديك الزيت اللي قليت فيه ديك اللوز كنحطوها، انا لقيتو ليا. والزبده، الزبدة كنصفيوها غير الزبدة، ما كنقيوش الماء هذاك، رانا ما غنعملوش، غنصفي غير الزبدة. وديك الماء اللي كيبقاو ديال الزبدة ما غنعملوش باش ما يخسرناش السفوف ديالنا وسلو. هذايا شي كاوكاو، كاوكاو، هذا كاوكاو، كاوكاو علكناه مزيان. وهذا نص كيلو ديال اللوز، لا ها اللوز، اللوز المهم نص كيلو ديال اللوز وكاوكاو نص كيلو ديال كيلو الكاوكاو قسمناه، خلينا عا شوية على حساب التزيين. واللوز طحنتو كامل. ودابا كدلكو مزيان مزيان، والله الا فيه تماره ديال بصح، والله الا دليك الظهر ديالي تقوص. دابا غنقيو له الزيت ان شاء الله يا ربي الحبيب. انا قلت لكم راه القرفه قلت له 3 المعالق ديال القرفه وراها تحدفت لي، انا كحسب لي كنصور. ايوا دابا عاود كنزيد ديك نص زلافه ديال الكاوكاو غير هرمشتو في الهشوار، كيجي على هاد الطريقة هادي. بقيناه بالطحين ديال الزرع نخالتو بكلشي، والله الا كيجي غزال، كيتسحق التجربة. ايوا هذا هو سلو ديالنا على هاد الطريقة هادي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى الفيديو قادم ان شاء الله يا ربي الحبيب الا كنا في الحياة. كنقول لكم هذاك 2 يطرو د الزيت بقى منه يكونوا سيطرو، غير نص يطرو. ديك السنيده ما قيتهاش كاملة. ايوا الله يجعلني نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم.